نشفي دموعك وبطلي عياط. انا مش عارفه انا بسرق ليه، بس غصب عني بحس براحه وسعاده وهدوء لما بعمل كده. بس والله العظيم غصب عني. I know. يعني انت مصدقاني؟ يس، كل كلمة أنا مصدقاها. طب قوليلي انا بعمل كده ليه بيحصل لي كده؟ لأنك نشأتي في حرمان. بس ده مش حقيقي، انا عمري ما اتحرمت من حاجه وكل حاجه في الدنيا كانت بتجيلي. I know. الحاجات اللي انا بسرقها دي كلها حاجات تافهه ما تجيش تمن فردة جزمه واحده من الجزم اللي عندي. I know. امال الحرمان ايه بقى اللي بتتكلمي عنه ده؟ الحرمان العاطفي، الحرمان من الإحساس بالحب من أقرب الناس ليكي. بس انا بحب كل اللي حواليا كلهم وعمري ما كرهت حد فيهم. انا بحب مام وبحب داد وهطه، حتى تيتا مع انها مش بتفهمني ودايما بتتخانق معايا بس برضو بحبها. ما هو حبك للناس ده هو اللي بيأكد حلاوة روحك وجمال شخصيتك. جمال شخصيتي وانا حراميه؟ نو، انتي مش حرامية. لا حراميه. نو، الحرامي هو اللي بيدبر ويخطط لسرقة حاجة هو نفسه فيها أو عاوز يستفيد بيها. إنما انتي مش في حاجة لأي حاجة من الحاجات اللي بتسرقيها. مظبوط. الحرامي دايما بيشجع نفسه علشان ينجح في سرقته، إنما انتي بتقاومي نفسك لما تحسي برغبتك في السرقة. ايوه بقاوم نفسي فعلا وما بتقدريش عليها، وبتحسي بصراع قوي جدا وانتي بتحاولي تسيطري على رغبتك في السرقة. صراع قوي جدا. تبقي مش حرامية. امال بحب السرقه ليه؟ لانك بتعاني من أزمة مرض نفسي وهنعالجه وهتخفي منه ان شاء الله. مرض نفسي؟ يس، اسمه الكليبتومينيا. يعني ايه؟ يعني هوس السرقة. تقصدي اني مجنونه؟ نو، ده انتي في منتهى العقل والذكاء. عشان كده بسرق. هو صحيح ان كل الحرامية بيبقوا اذكياء، لكن مش كل الاذكياء بيبقوا حرامية. طب انا حراميه ليه؟ لانك ما خدتيش حقك من احتياجاتك الروحية والعاطفية في طفولتك. ما خدتهمش من مين؟ من مام اند داد، لانهم ادوكي كل احتياجاتك المادية only وما عرفوش يملوا مشاعرك وعواطفك الروحية. ازاي يعني؟ ده بسبب غيابهم عنك وخناقاتهم وخلافاتهم المستمرة قدامك. اشربي. معاكي حق. وده بقى اللي خلق جوه نفسك توتر وصراع وقلق من كبت مشاعرك، لانك ما انتش عارفة تنقضيهم ولا تصوري على تصرفاتهم. That's right. انا فعلا بخبي مشاعري جوايا وما بحبش حد يعرفها. ده بقى سبب قلقك اللي ادى لضعف مقاومتك. مقاومتي لايه؟ لنفسك وعجز قدرتك على التحكم في اندفاعاتها. ما هي النفس دي زي الحصان القوي الجامح، لو ما قدرناش نسيطر عليه يوقعنا من على ظهره ويكسرنا. طب ونسيطر على نفسنا ازاي؟ بالقوة. قوة ايه؟ قوة الإيمان بالله، علشان هي اللي بتخلق قوة عقلنا، وقوة عقلنا علشان هي اللي بتقوي إرادتنا، وقوة إرادتنا علشان هي اللي بتقهر ضعفنا.
مساء الخير يا استوان. مساء النور، تعال اتفضل. تحبي نحط هذا جنبك العشاء هنا ولا برا في الجنينه؟ لا تعال حط في النور. انت منين؟ انا اول مره اشوفك هنا. محسوبك ادريس. انا سفراجي جديد. يا سلام. منين قلت لي؟ من انهي بلد؟ من النوبه يا ست هانم. اهل النوبه دول ناس طيبين جدا. بس من اصلك يا ست هانم. كلنا من اصل واحد يا ادريس. يا سلام على ذوقك وادبك يا ست هانم. يعني فرق كبير بينك وبين ست هانم الثاني. مين الست هانم الثاني؟ مرات الباشا الفجوش. من يوم ما شافني وهو مزربن وصوته عالي كده وبيقول شكل للبيع. ايوه بس هي طيبه وقلبها ابيض. وشه ابيض يا ست هانم، لكن قلبه اسود دوي قوي. ده انا اول ما شفته يعني باين في عينيه الشر، كنت عاوز امشي لكن نعمل ايه يا ست هانم، اكل عيش مر. بكره ترتاح هنا يا ادريس. هيجي منين الراحه يا ست هانم؟ اصل الناس معادن وناس البيت ده شكلهم كده فلسوا، مش دهب زيك. مش عرفك ان انا دهب يا ست هانم انا يفهمها وهي طاير. انا صحيح يعني وشي اسود لكن مخي ابيض من اللبن الحليب. طب ما تقولش كده تاني عشان الناس ما تفهمكش غلط. غلط؟ ما هو انت لما يبقى مخك زي لبن الحليب يعني ما تفهمش حاجه، تبقى ابيض. لا يا ست هانم انا يفهم كل حاجه. طيب ثانك يو يا ادريس، شكرا. طيب يا ريت يعني جنابك يشرب الشوربه عشان لو برد هيبقى طعمه سكرته. شكرته؟ ايوه يعني هيبقى طعمه وحش مر عشان كده. لا يا ست هانم السوداء، في حد ياكل سوداء قبل الشوربه؟ يا ست هانم الشوربه يبرد كده، ده جميل. طب يلا روح، انت هتفضل واقف انا بتعشى. يلا. لا اعوذ بالله، بس انا عايز اطمن على الشوربه يا ست هانم. حاضر. جميل. يا جبتك المرة دي. Isn't that funny? It's funny. انت جينيوس، موهوب. ليه بقى ما بتستغلش مواهبك دي؟ استغل مواهبي ازاي يعني؟ مش فاهم. يعني في التأليف والتمثيل والإخراج. مين اللي عامل لك الميك اب ده؟ سيموا. اوه، انت بقى اللي عامل المكياج بنفسك؟ يب. ده انت مؤسسة فنية رائعة. Really? Yes. عجبك إدريس؟ Yes. You are a good actor. تخيل بقى ان انا شربتها وصدقت انك نوبي. طيب اشربي الشوربة بقى يا ست هاني ما تبقى سكرته خالص. اهي دي اللي مش ممكن اشربها ابدا. انت جبت التعتيع دي منين؟ تعتيع؟ الحاجات المرعبة اللي جوه دي. اوكي. I have many تعتيعs. منين يعني بتجيبهم؟ I go buy them from the trick store. محل خدع كده، وفي منهم بعملهم بايديا. Excellent. ده انت عبقري. الودان دي انا عملتها بايديا. عملتها من ايه؟ من لانشو. دي ممكن تاكليها كمان. Oh, it's delicious. You gotta try. Seriously, look here. بصي دي اهي الودان. It's very good. وده صباع. خفيش. لا العين دي بلاستيك مش بتتاكل. ودي عارفه دي ايه؟ بالاخر دي شرب جوس على الفراوله. عصير فراوله. شربي؟ خدي. اشربي شويه ما تخليش. طيب انا هشرب خلاص مفيش مشكله. It's delicious. It's funny. ايوه لو سمحت من فضلك ممكن توصلني بفريد بيه في مكتبه؟ البيت انا والدته. ازاي؟ بقاله يومين ما جاش الشركه. طب يعني حضرتك ما تعرفش يكون راح فين بالظبط؟ طيب شكرا، متشكره قوي.
صباح الخير. ابوسي. شرب الشاي لوحدك؟ مالك؟ قلقانه قوي. من ايه؟ فريد ابني ماله؟ بقاله يومين لا راح مكتبه في الشركه ولا جه البيت، وقافل المحمول. لا خير ان شاء الله، بس يمكن عنده شغل ولا حاجه. ماما كان يقول يا بنتي. هي مدام جيجي ما تعرفش راح فين؟ جيجي ايه؟ بانهم شبطوا في بعض ومتخاصمين زي عادتهم. هم متعودين يتخاصموا؟ دول زي العيال واكتر. ربنا يهدي الحال. يسمع من بقك ربنا، ولو اننا خلاص اتعودنا على كده. اتعودتوا على ايه؟ على القلق والخصام والنقار وعيشة النكد اللي نقعنا فيها على طول دي. بس عيشة القلق والنكد دي مضرة للأولاد. امال هم حالهم مايل ليه؟ ما انا سبق وقلتلك انهم ضحايا، على رأي اللي قال خلفوا ولد لم ربوه، يا ريت امه ما رأت ابوه. بصراحة يا ماما ما خبيش عليكي الأولاد في خطر. لقيتي فيهم ايه يا بنتي؟ لقيت فيهم أمراض نفسية ولازم تتعالج بأسرع ما يمكن. طب ما تعالجيهم، مش دي شغلتك برضو؟ علاج الحالات النفسية بتحتاج جو أسري صحي وسليم علشان النتيجة تبقى مفيدة وتفيد. هنجيبه منين ده؟ لازم فريد بيه ومدام جيجي يعرفوا إن عليهم مسؤولية ودور مهم جدا في العلاج. هم عيانين بإيه؟ أنا هشرح لك كل حاجة، لأن حضرتك الوحيدة هنا في البيت ده اللي ممكن تساعديني على علاجهم. وأنا تحت أمرك، المهم بس إنهم يطيبوا ويبقوا كويسين. نبتدي بعطوة؟ أيوة، أديكي قلت عطوة. نفسي أعرف الواد ده ماله غاوي يخوف ويتعب الناس قوي كده ليه؟ لأنه بيحب يلفت نظر الناس اللي حواليه ويشد انتباههم علشان يحسوا بيه. أيوة يا بنتي، بس ده بيشد شد مرعب ومنيل. لأن من صغره اتعود على الاهتمام بيه والدلع الزايد من كل اللي حواليه. ما هو كان أول فرحتنا الولد البكري، كان لازم ندلعه ونهننه. ما هو الدلع له حدود يا ماما. إحساسه باهتمامكم بيه وبتحقيقكم لكل رغباته وطلباته خلاه يحصل له اضطراب في شخصيته. اضطراب؟ لأن انتوا عودتوه على الاهتمام بيه، فبقى من الصعب عليه يعيش من غير الاهتمام بيه. جيت انتوا بقى خليتوا بيه. خلينا بيه ازاي بقى؟ انشغال مامته وباباه عنه أوقات طويلة خلى يحس بأن الاهتمام بيه قل ازاي؟ هو في على الحجر غيره؟ ما هو أخته داليا لما اتولدت شاركته في الحجر ده وخدت جزء كبير من الاهتمام بيه. ما هو لازم يا بنتي، مش أخته ولازم تاخد حقها. ما هي كمان ما خدتش حقها. ازاي بقى؟ هو في حاجة في الدنيا ناقصاهم هما الاتنين؟ أيوة في. ايه بقى اللي ناقصهم؟ ناقصهم الإحساس بوجودهم في حضن أمهم وأبوهم، والاتنين مشغولين عنهم. معاك حق يا بنتي، هما طول عمرهم مشغولين عنهم، وهو ده السبب في اضطراب شخصية عطوة وداليا. عندك حق، بس شخصية عطوة غير شخصية داليا، مختلفين عن بعض في كل حاجة إلا حاجة واحدة. هي ايه؟ اضطراب الشخصية. كل واحد فيهم اضطراب شخصيته مختلفة عن التانية. ازاي يعني؟ لأن غياب الأب والأم عنهم كان له تأثير مختلف على شخصية كل واحد فيهم. أنا مش فاهمة تقصدي إيه؟ عطوة ركز كل اهتمامه في لفت وجذب النظر إليه باستعراض مواهبه والتعبير عنها بأسلوب انفعالي عنيف عشان يثبت وجوده ويشد انتباهكم له. عندك حق. أنا افتكرت دلوقتي لما كان عيل صغير كان يعيط ويمثل علينا إنه عيان عشان يرقد وأمه تقعد جنبه وما تسيبهوش وتخرج، لأنه كان عاوز يحس بحنانها وعطفها عليه. وكان يصرخ ويعيط ويتمرمغ في الأرض لو طلب من أبوه طلب وما جابهولوش في ساعتها.
لأنه كان عاوز يحس بوجود أبوه في حياته في الأوقات القليلة اللي كان بيشوفه فيها. بس الحركات دي كان بيعملها وهو طفل صغير. بس كبرت معاه وخدت معاه شكل تاني. شكل تاني؟ عشان يلفت النظر له. عشان يلفت النظر ليه؟ يقعد يرعبنا كل ساعة والتانية كده؟ علشان يثبت وجوده ويأكد شخصيته. يأكد شخصيته ويثبت وجوده بالكلام المزعج ده؟ ما أنا قلت لحضرتك شخصيته مضطربة، hysterical personality. طب وده علاجه ايه؟ لازم نعوده انه يحقق وجوده ويأكد شخصيته بس بشكل تاني. شكل تاني ازاي يعني؟ هو محتاج نعمل له عملية. عملية ايه؟ عملية تسامي، إعلاء، نغير اتجاهات تفكيره، نعمل له استبدال. يا لهوي، استبدال لمخه؟ لا لا، حق كله لا كده. ما تخافيش يا مامتيتي. مش ازاي بقى؟ الا اللعب في الدماغ والمخ ده. اصل المخ ده زي الميه، لو اتفتح وساح ما نعرفش نلمه. احنا هنلعب في مخه بس مش هنفتح دماغه. لا يا اختي، ولا اللعب في المخ. اعملي معروف بقى، احنا مش ناقصين بلاوي. احنا مش هنعمل له عملية جراحية، احنا هنعمل له عملية نفسية. ولو ابعدي عن مخه واعملي اللي انت عايزاه. هو الواد ناقص جنان يا اختي؟ انا هعالج لك جنانه من غير ما تلعبي في مخه. ما ينفعش عنه ما نفع. بس اعملي معروف، سيبي الواد والحمد لله على كده. طيب افرضي ان ليكي قرايب او جيران ولهم ابن في سن عطوة تعبهم ومجننهم وقرفهم وعامل لهم مشاكل. مشاكل زي ايه؟ سلوكه عدواني، غاوي يضرب زمايله وجيرانه، وكل ما يشوف حد يلطش له من غير سبب. يبقى قليل الادب. وكل يوم يرجع لأهله وهدومه مقطعة من كتر خناقه مع الناس. ده يبقى واد فتوة وشضلي ولازم أهله يربوه. يربوه ازاي؟ ينصحوه إنه يبطل يضرب الناس. طب وان ما اتنصحش؟ يضربوه علقة سخنة عشان يحس بالوجع وألم الناس اللي بيضربوا. فيري جود، كلامك صح، بس في مشكلة. مشكلة ايه؟ مين من أهله اللي هيضربوا العلقة السخنة دي؟ أي حد منهم يكون قوي وجديد ويقدر عليه. أبوه، عمه، خاله. طيب وافرضي إن مفيش حد من أهله قادر عليه؟ يسلموه للشرطة بقى، الحكومة هي اللي تربيه. الحكومة ما بتربيش غير المجرمين، وأهله يهمهم إنه ما يبقاش مجرم وعدوانه يزيد. أمال هيعملوا إيه في المصيبة دي؟ يحاولوا تغيير دوافعه العدوانية. إزاي بقى؟ يوجهوه للرياضة، يخلوه يلعب ملاكمة، مصارعة، كاراتيه. كاراتيه؟ علشان يهذبوا دوافعه العدوانية ويفرغوا كل طاقته في نشاط المجتمع يستفيد منه. يستفيد منه إزاي بقى؟ ما هو لو تفوق في رياضة الملاكمة أو المصارعة ممكن جدا يبقى بطل فيها وأهله يفخروا بيه. يا سلام، كلامك معقول. مش كده أحسن ما نسيبه مطلوق في الشوارع عمال يضرب ويلطش في الناس والبوليس ياخده ويعملوا له محاضر ويدخلوا السجن ويطلع من السجن صاحب سوابق؟ أعوذ بالله. لا يا أختي، خليه كده بطل في المصارعة أحسن. هو ده بقى السبليميشن اللي عايزين نعمله العطوة. سبلي إيه؟ ميشن. خلاص يا بنتي، إذا كنت شايفة كده سبلي سنين. يا عسل انت، يا عسل انت. يا بنتي عقلي وحطي اعصابك في تلاجة. رجالتنا دول ما يستاهلوش ان احنا نغير عليهم. امال هنغير على مين؟ على البواب؟ لا، على مصلحتنا وبس. والله يا كيكا انا شخصيا بحسدك. بتحسديني على ايه؟ على تلامتك ودمك البارد. ده البرود صنعة يا هبلة، اتعلمي. صنعة صعبة عليا، مش قادرة اتعلمها. تبقي هتضيعي صحتك أونطة. صحتي؟ طبعا، ما انتي لما تقعدي تدقي في الهم وتنخليه حياتك هتتعفر وتكحي وتشرقي وروحك تطلع من هبو البودرة.
بودرة ايه؟ يو الهم اللي بتنخليه. والله انت رايقة. اصلي طالعه لجوزي. طالعة لجوزك في ايه؟ الزوجات على دين ازواجهن، وانا جوزي رايق وعايق ومدلع نفسه. يا اختي بلا خيبة، هو ده جوز؟ الحمد لله. الحمد لله على ايه؟ على خيبته. يا سلام، انت فرحانة قوي بخيبته؟ جدا، ما هو لو ما كانش خيبان ما كنتش اتجوزته. هو خيبان فعلا عشان يتجوزك. طب ده انا الحاجه الوحيده الفالحه في حياته. فالحة في ايه يا اختي؟ مهوداه ومطوعاه ومريحاه في كل حاجه. كيكا، انت رامية توبته، لكن انا بحب جوزي وعايزة احافظ عليه. مش هتقدري يا حبيبتي. مش هقدر ليه؟ لان اللي عايزه تتحب وتحب ما تتجوزش ملياردير. امال هتتجوز مين؟ تشوف لها موظف بسيط يسكنها في شقه بالتقسيط. ايه المنطق الغريب ده؟ ليه؟ عشان يتلهي في تسديد ديونه ويشرب المر. وعشان مراته تبقى هي الحاجه الحلوه اللي بتحلي ايامه السودة. على فكرة يا كيكا، انت منطقك غريب قوي. هو غريب لكن واقعي. واقعي ازاي؟ بصي حواليكي وانت تشوفي. هشوف ايه؟ الرجاله الفقراء اخلاصهم لستاتهم احسن من الرجاله الاغنياء. ليه بقى؟ عشان امكانياتهم الماديه ضعيفه، وده بيقوي اخلاصهم وعفتهم، وما بيصدقوا يلاقوا واحده ترضى بفقرهم وتعيش معاهم. يا سلام. صدقيني الفقر للرجاله دواء بيغذي عواطفهم ويشعل حبهم. ايه المنطق الغريب ده؟ طب قيس ابن الملوح او روميو ابن ام روميو كان حيلتهم حاجه؟ والله ما اعرفش، انا ما عنديش فكرة عن ذمتهم المالية. ما كانش حيلتهم غير الحب والرقه والحنيه. هي دي الحقيقه. الحقيقة المرة. المهم انها الحقيقه. الفلوس لما بتكتر في جيوب الرجاله بتحيرهم وبتفتح نفسهم على كل حاجه. بيدمنوا الاستهلاك. استهلاك ايه؟ استهلاك المتعه، اكل، لبس، سفر، فسح، ستات، كله بالجمله. بيتسرعوا اكتر من الفقراء والمحرومين. عندك حق. وما بيشبعوش، كروشهم بتكبر وعينيهم بتوسع. ايوه، كروشهم بتكبر من كتر الاكل والشرب، انما عيونهم بتوسع ليه؟ من كتر البصبصه، وما بتتمليش ابدا مهما نظرهم ضعف. ولما نظرهم يضعف هيبصبصوا بايه؟ البركه في النظارات الطبيه الحديثه اللي كل يوم بيخترعوها لهم. ايوه، وبالوان كمان. ده انت مصيبه. ده انت اللي خيبه. خيبه ليه؟ طول عمرك نايمه على ودانك. قصدك ايه يا كيكا؟ تعرفي تقولي لي البيه جوزك دلوقتي فين؟ معرفش. قلتلك ان احنا اتخانقنا كالمعتاد، وبعد كده اتقمص وخرج من البيت، وبقاله يومين ما رجعش. وما تعرفيش راح فين؟ لا، ما عنديش فكره، معرفش. طب تدفعي كام وانا اقول لك جوزك فين ومع مين؟ مع مين؟ تدفعي كام الاول وانا اقول لك. اخس عليكي يا كيكا، هو ده وقته؟ انت مخبيه عليا ايه؟ جوزك بيخونك يا هانم. بيخوني يعني ايه؟ مع مين؟ لا اطمئني، مش مع حد غريب. امال مين؟ واحدة انتي تعرفيها، مرات واحد من اعز اصدقائه. كيكا قولي لي هي مين؟ لا يا حبيبتي، انا ما بحبش افتن على حد، الفتنة حرام. كيكا لو ما قلتليش هنخسر بعض. وانا ما اقدرش على خسارتك يا حبيبتي. خلاص قولي لي هي مين. انا ما اقدرش انطق باسمها، لكن هقولك هي وجوزك فين وروحي شوفيهم بنفسك. اوكي يا كيكا، قولي لي هما فين وانا هروح اشوفهم بنفسي. بس وحياتي عندك اوعي تجيبي سيرتي. لا لا لا، ما تخافيش، انا مش هجيب سيرتك خالص. توعديني؟ اوعدك. اموت انا في البضاره. انا عايزك تصدقيني بقى يا روح الروح. ما انا مصدقاك يا روحي. امال بتضحكي ليه؟ لانك صادق جدا جدا في كذبك يا نور عيني.
نحسبها وانا اثبتها لك. تثبت لي ايه يا نور العين؟ ايه؟ مش انا اللي عرفتك بسي جوزك ده من 3 سنين؟ لا، من 4 يا كذاب. هو خطفك مني من 4 سنين بحالهم. خطفني منك؟ طبعا انا كنت ناوي اتجوزك يا روح الروح، حتى اسالي. اموت انا. اساله على ايه يا نور العين؟ اساليه قال لي ايه؟ قلت له انا عايز اتجوزك. قال لي يا راجل اعقل تتجوز رقاصه. قلت له بحبها ما جانيش. قال لي بقول لك اعقل، ده انت جوازك منها ممكن يأثر على سمعتك في السوق. قلت له هتجوزها وقعدها في البيت وستتها ما جانيش. قال لي يا راجل اعقل للمره الثالثه، ام العيال لو عرفت ممكن تخرب بيتك وتهبب عيشتك. قلت له ما يهمنيش يا مجانيش، القلب بيحكم وبيتحكم، وانا ما اقدرش اعيش من غير توحة. حتى انا كنت عايزه يشهد على عقد الجواز العرفي اللي كنت محضره في جيبي عشان اتجوزك. وبعدين يا نور العين؟ فرم القلب وهو فاتح على الرابع سرقك مني ابن الحرامية. حكم جوزك ده معروف انه استغلالي وهباش. هو اللي هباش ولا انت اللي بكاش؟ لا والنبي صدقيني، هو جوزك ده معروف عندنا احنا اصله في السوق. معروف بايه؟ بانه ما يحللوش حاجة غير اللي في ايد غيره. نتن. ما هو صاحبك ولما بتشوفه بتاخده بالاحضان يا عينيا. ابدا يا روحي، ابدا ابدا، وحياتك عندي دي احضان مصالح بس، لكن انا ما بطيقوش، مش طايقه من ساعه ما خطفك مني واتجوزك وحرق قلبي عليكي. حرق قلبك عليا؟ امال انت فاكره ايه هيصه؟ حتى انا فكرت ان انا اروح اقول له ام العيال مراته، كنت عايز اجرسه وابهدله. وقلت لها لا، زكاوتي قالت لي لا. زكاوتك؟ امال زكاوتي قالت لي ده فريد احرق قلبه زي ما حرق قلبك، وتهنى بحب توحة وهي عايشه في ظله. يا عيني على الحب. مين اللي قالك كده؟ يهو زكاوتي. انت سكرتي ولا ايه؟ لا، انا فايقه قوي قوي. طب قولي لي بقى، احنا كنا بنقول ايه؟ ما كناش بنقول، ده هي اللي كانت بتقول. هي مين؟ زكاوتك يا فشوش. انكتم خالص، ما جيت على التليفون، مش عايزه اسمع صوتك. ردي ردة الميه في زوره. يا بيبي، ازيك يا نور العين؟ انا كويسه خالص، مش ناقصني غير قربك يا بيبي. دلوقتي انا في الجيم بلعب ايروبيك. قولي يا حبيبي، انت هتيجي امتى؟ ياه، لسه هستنى كمان اسبوع من غير ما اشوفك. اخصى عليك. يا رب يموت في ايطاليا ويدفنوه هناك، قصدي في المانيا ولا الهبابه اللي هو فيها دي. انكتم خالص. هاي يا حبيبي، كنا بنقول ايه يا نور العين؟ انا اول ما هخلص شغلي هجيلك طاير على رموش عينيا يا روح قلبي. طبعا، ودي حاجه تتنسي؟ لا طبعا انا هعدي على باريس مخصوص عشان اجيب لك كل طلباتك اللي طلبتيها. طبعا عرفت. فاكرها. لا ولا يهمك. لا، وانا معقول انسى؟ لا، ازاي؟ ده انت حياتي. حاضر. ودي كمان برضه. حاضر. باي باي يا روحي. باي باي، مع ألف سلام.
ترجع لي بألف ألف سلامة يا حبيبي. باي يا روح قلبي. ايه ده بقى؟ انت بتبعتي له بوسه قدامي؟ مش جوزي يا حبيبي. جوزك ده ايه؟ جوز الشوم واللوم. انا عارف انت عايشه مع تروبش زي ده ازاي. ما انا مش لاقيه في حاجه تتعيب. يا سلام. ليه بقى يا اختي؟ اصله كريم ولارش ومش مخليني عاوزه حاجه ابدا. ده دهول. طب بالذمه كده قنصتي منه كام مليون يا بنت؟ 5 وخميسة. مش كفايه ان انا سبت شغلي وضحيت بفني وقعدت له في البيت؟ ما انت غلطانه برضه. محدش يقفل الحنفيه بتنزل له دهب كل يوم عشان خاطر قفص زي ده. اصل انا مش ماديه. هو انت من ناحيه مش ماديه يا حبيبتي، بس برضه كان لازم تهبري منه عشان تعوضي. ما انت بقى اللي هتعوضني يا حبيبي. انا اعوضك عن ايه بقى ان شاء الله؟ عن حنفيه الدهب اللي اتقفلت. يا سلام. وهي حنفيه الدهب اللي اتقفلت دي اتقفلت علشاني انا ولا علشانه هو؟ مش انت كنت ناوي تتجوزني وتقعدني في البيت؟ ايوه حياتي قعدك في البيت، بس في بيتي انا مش بيته هو. مش مهم البيوت، ده قعدتنا في السويت كمان احلى. هي من ناحيه احلى، بس انا برضو عايزك تهبري منه. اهبر منه ايه يا نور العين؟ ملايين ملايين ملايين. اهبر منه وانت لأ؟ عليا النعمه، قد ما هتهبري منه قد ما هديكي. اشمعنى بقى يا حبيبي؟ اصل انا عايزه يهر ويفلس ويخرج من السوق. لا ما تتعشمش قوي كده، ما جانيش ده تقيل قوي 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 يا فشوش. بلا تقيل قوي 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 بلا نيله بقى ياكش، هو اللي حظه زي البومب الله يخرب بيته. ايه في ايه؟ انت مستني حد؟ ايه مالك اتزعبتي كده ليه؟ ده تلاقيه بتاع الروم سيرفيس جايب لنا التلج. نهارنا فل ان شاء الله. 1 2 1 2 انا وياك يا حبيبي العين، سنه وسنتين يوم ويومين مش راح اقول لك رايحين فين. 1 2 انا وياك يا حبيبي العين، يوم ويومين سنه وسنتين مش راح اقول لك رايحين فين. تبرررم بام بام. نهارك سعيد يا بيه. ابدا، ده انا نهاري اسود ومهبب.